الولد يعني ما اعرف شنو هالجريمه هاي بحقه، هاي الصوندات على ظهره وايديه مكاسريها ومزينين شعره، ما اعرف شلون شعره حاجة، ما اعرف. دول ارهاب والله. تعال شوف شعره وحواجبه، تعال شوف هاي مزينين حواجبه تكوتك وشعره، لا اله الا الله.